صوت يابا. لبنان بدها فيزا، والاردن سكرت حدودها مثل الموناليزا. دول الخليج وليبيا وقفوا الاقامة، العرب داسوا على الاخوة وداسوا على الشهامة. حتى جزر القمر هلا اخذت قرارات، ولك حتى بالصومال سكروا السفارات. اشوف رجالك يا لبنان كيف استقبلونا، بالامن العام على الحدود كيف وقفونا. الشعب السوري درويش مو يعني تركبونا، ما عندهم غير جملة السوريين احتلونا. يا خدي الله والكرة الأرضية إلنا، بدكن يانا نرحل اطلعوا من بلدنا. حاجة تضخوا بالسلاح وتتدخلوا فينا، الشوك يلي فينا نحنا منشيله بإيدينا. لا تضحكوا علينا والله كل شي باين، بان مين فيكم معنا بان مين الخاين. علي الصوت يابا، لبنان بدها فيزا، والاردن سكرت حدودها مثل الموناليزا. دول الخليج وليبيا وقفوا الإقامة، العرب داسوا على الأخوة وداسوا على الشهامة. علي الصوت يابا، لبنان بدها فيزا، والاردن سكرت حدودها مثل الموناليزا. دول الخليج وليبيا وقفوا الإقامة، العرب داسوا على الأخوة وداسوا على الشهامة. علي الصوت يابا، لبنان بدها فيزا، والاردن سكرت حدودها مثل الموناليزا. دول الخليج وليبيا وقفوا الإقامة، العرب داسوا على الأخوة وداسوا على الشهامة. إلى كل دولة عربية عم تطلب رحيل السوريين من أرضها، بالبداية شوفوا حالكم، وحاجة تزودوا النار اللي بسوريا، حاجة تولعوا الفتنة، لأنه نار الفتنة وقت تولع رح تولع بالكل. إيه.